بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: وما أدراك ما ليلة القدر، يعني ما أعلمك أيها السامع ويا من تقرأ ما شأن هذه الليلة. وهذا الاستفهام تعظيم لشأن هذه الليلة. قال تعالى: ليلة القدر خير من 1000 شهر، يعني أن هذه الليلة العمل فيها خير من العمل في 1000 شهر ليس فيها ليلة القدر. وقول الله تنزل الملائكة، يعني تنزل شيئا فشيئا إلى الأرض، والملائكة هم الذين يعبدون الله عز وجل، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ويسبحون الليل والنهار لا يفترون، وهم عالم غيب خلقهم الله تبارك وتعالى لعبادتهم ولا يحصيهم إلا الله. وقول الله والروح هو جبريل، لأن الله قال نزل به الروح الأمين، وذكره خاصا بعد عام لفضله. قال تعالى: فيها بإذن ربهم، يعني أن نزولهم كائن بإذن الله، يعني ليس الملائكة لا يختارون النزول، لكن الله سبحانه وتعالى هو الذي يأمر بهم فينزلون من كل أمر، يعني الملائكة ينزلون بكل أمر يأمرهم الله عز وجل به، وهم ينزلون بالرحمة، ينزلون بالخير لأهل الأرض، وينزل جبريل كما نعلم بالقرآن. قال تعالى: سلام هي، يعني هذه الليلة كلها سلام، وسلام يعني من السلامة، فهي نقية من الآفات والشرور، فلا تنزل الشرور هذه الليلة. أو هي من التسليم، فالملائكة يكثر تسليمها على المؤمنين، لا يمرون على مسلم على مؤمن ولا على مؤمنة إلا سلموا عليهم. سلام هي، سلام خبر مقدم، وهي مبتدأ مؤخر، حتى مطلع الفجر، يعني هذه الليلة تمتد إلى طلوع الفجر، وتبدأ من غروب الشمس. ليلة القدر تبدأ من غروب الشمس وتنتهي بطلوع الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. البينة الشيء الواضح الذي لا لبس فيه. وقد جاء في صحيح مسلم عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأبي بن كعب: إن الله أمرني أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا. قال يعني أبي: وسماني لك؟ قال: نعم. قال: فبكى. قوله سبحانه: لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة، المقصود هنا أهل الكتاب اليهود، المقصود بأهل الكتاب اليهود والنصارى، فهم لا يزالون على كفرهم إلى أن تأتيهم البينة. فإذا جاءت البينة اتضح الذي يطلب الحق ويرغب فيه، وهم الذين يسلمون، فقامت عليهم الحجة بإرسال النبي صلى الله عليه وسلم، فمن آمن به فهو الفائز، ومن بقي على ضلاله فالنار موعده. قول الله حتى تأتيهم البينة،
هنا البينة قول الله رسول من الله، يعني محمد صلى الله عليه وسلم أرسله الله حجة وبينة بما جاء به من القرآن، فهو عليه الصلاة والسلام بشير ونذير. يتلو صحفا مطهرة، أي يقرأ لنفسه ويقرأ لغيره ما في الصحف. والمطهرة يعني مطهرة مما يخالف الحق، فهي منزهة من الشرك، منزهة من الأخلاق الفاسدة، منزهة من الجور في الأحكام، باعتبار مطهرة باعتبار ما كان أو باعتبار ما يكون. فالقرآن المتلو في الصحف كان مكتوبا في اللوح المحفوظ، وسوف يكتب في الصحف على ما كان مكتوبا في اللوح المحفوظ. قال تعالى فيها كتب قيمة، يعني في الصحف كتابة مستقيمة، الأمر بالتوحيد، الأمر باتباع النبي صلى الله عليه وسلم، الأمر بالعدل، الأمر بصلة الرحم، النهي عن الشرك، النهي عن البدع، النهي عن كل خلق سيء. فأحكام هذه الصحف يعني القرآن عادلة، وأخبارها صادقة، فهي كتب قيمة. قال تعالى وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة، أي أن أهل الكتاب كانوا مجتمعين على الكفر، لكن لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم ومعه القرآن المنتظر أن يسلموا، لكنهم تفرقوا بشيء لا عذر لهم فيه. قد أمروا بأوجب الواجبات وأحق الحقوق، لكنهم يعني الذين آمنوا منهم يعني القليل والكثير هم الذين كفروا. قال تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. يعني نبينا أمرهم بإخلاص الدين لله، بإقام الصلاة بأدائها بالأركان والواجبات والشروط، وأمرهم بأن يعطوا زكاة أموالهم. وقول الله عز وجل حنفاء يعني مائلين عن الشرك مستقيمين على التوحيد، وذلك دين القيمة يعني الملة. والمعنى والذي أمروا به من التوحيد والصلاة والزكاة هو الملة القيمة، يعني المستقيمة غير المنحرفة. قال تعالى إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. كفروا جحدوا الحق وأنكروا الحق من أهل الكتاب اليهود والنصارى. والمقصود بنار جهنم النار التي من أسمائها جهنم، والجهمة هي الظلمة، نسأل الله السلامة والعافية. خالدين فيها ماكثين يعني في النار دهرا طويلا. ثم قال تعالى أولئك هم شر البرية، يعني هؤلاء بعيدون عن الخير وهم أشر الخلق. لماذا؟ لأنهم كفروا بربهم الذي خلقهم واستكبروا عن الحق وعاندوا الرسل عليهم الصلاة والسلام، بل قتلوا عددا من الرسل يعني أهل الكتاب. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يعني أيقنوا بقلوبهم وصدقوا بما يجب الإيمان به، وعملوا الصالحات يعني عملوا بأجسامهم الأعمال الموافقة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. أولئك هم خير البرية يعني خير الخلق وأفضل الخلق. جزاؤهم عند ربهم ثوابهم عند الله عز وجل جنات عدن يعني إقامة. جنات عدن معناها جنات إقامة. والجنة في اللغة يعني الحديقة كثيرة الأشجار متنوعة الثمار، هذا في اللغة.
قال تعالى تجري من تحتها الأنهار، يعني من تحت القصور والأشجار. والأنهار جمع نهر، وهو الماء الجاري باستمرار. وأنهار الجنة أنواع متعددة، منها الماء ومنها اللبن ومنها الخمر ومنها العسل. قال تعالى رضي الله عنهم ورضوا عنه، يعني أحل الله عليهم رضوانه لأنهم قد وحدوه سبحانه ورضوا عن ربهم. وقد رضوا عن ربهم بما أعطاهم من الجزاء العظيم، مما لم تر عين ولم تسمع أذن ولم يخطر على قلب بشر، كما ورد في الحديث الصحيح. قال تعالى ذلك لمن خشي ربه، يعني أن الجزاء وأعظم الجزاء رضوان الله عز وجل كائن لمن خاف الله وعظمه وخافه بالغيب. قال أهل العلم والخشية هي الخوف المقرون بالعلم بعظمة المخشي سبحانه وتعالى. هذا والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.